عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه ديال ديجا كيعرفوها الناس يعني قدام، كيداولوها بزاف ايامات البرد. علاج ديال الكحه ولا السعال. المهم غادي نحتاجو هنايا نص كيلو ديال الشريحه بلديه. ديجا راني غسلتها وحليتها من الوسط مزيان. هنا غادي ناخذ تقريبا واحد 2 كركوبات ديال الثومه اللي غادي نديروهم يتبخروا مع بعضياتهم من البوطه، يتبخروا لي في كسكاس. من بعد حتى تشوفوها باللي يعني ولات هكا مرخيه، تبان لكم طابت هي والثومه. من بعد غادي نزيدو عليهم زيت الزيتون. هنايا من بعد ما طاب ليا الثومه يعني مبقاش قاصح، دابا غادي نطحنو في الماكينه العاديه ولا اللي عندهم ماكينه ديال المطيشه الحمراء يطحن بها، سينو ندير مولينكس ولا اي ماكينه يطحن بها الخضراء عنده يطحن بها هاد الشريحه. من بعد ما طحنته كيجي على هاد الشكل، ورد غير كطحن كيكون رطب. دابا غنزيد عليه تقريبا واحد كاس ديال زيت الزيتون ونحركو مزيان. دابا كتصلح ايامات البرد اللي فيه الكحه، ياخذ غير معلقه قبل ما ينعس، راه فعاله. صافي نديروها شي قرعه ونحطوها في الثلاجه.